السلام عليكم، شلونكم شباب وبنات؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم مستر رومانتيك من منتدى راب بغداد. وطبعا اليوم عندنا طريقة تحميل برنامج الفوتوشوب CS5. نجي مثل ما تشوفون هذا الرابط، نسخة خليه بالجوجل، هذا المنتدى مالتنا مثل ما تشوفون. مثل ما تشوفون حبايب قلبي رافع هنايا اني، اضغط هنا لتنزيل الملف، ندوس هنايا، ننتظر ثواني راح يطلع عنا. طبعا هو حجمه 100 ميجا بايت. Okay، desktop، save، بدء التحميل، yes. طبعا حبايب قلبي راح اوقف التصوير لحد ما يخلص تحميل. رجعت لكم حبايب قلبي من جديد، ومثل ما تشوفون راح يخلص التحميل، ما بقى له دقيقة وشوية. ننتظر لحد ما يخلص، بس من رخصتكم واشرب له جيجارة اذا ماكو زحمة يعني. ما بقى شي طبعا حبايب قلبي، ثواني ويخلص، ننتظر شوية. مثل ما تشوفون حبايب قلبي هذا خلص. نجي نعطيه هنا استخراج هنا. استخرج لنا هذا الملف، نطب عليه ونفتح هذا. تنصيب نعطيه yes، English، okay، next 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 next، العفو، finish، وننتظر لحد ما يخلص. أنا تحميله كلش سهل وتنصيبه هم كلش سهل، و100 ميجا يعني مو هواية. نعطيه فينش. مثل ما تشوفون هذا البرنامج زين بهذا الشكل. نفتحه كليكين، او نعطيه open، نعطيه شوية ثواني لحد ما يفتح. لحظة وارجع لكم. مثل ما تشوفون حبايب قلبي هسه فتح يمي هو. شفتوا حبايب قلبي؟ طبعا هذا الفوتوشوب فتح هسه يمي، ما بي اي صعوبة وسهل، ومثل ما تشوفون. هسه مثلا نفتح صورة، مثلا هاي الصورة. okay حبايب قلبي، وان شاء الله اشوفكم بغير شرح، وتحياتي لكم مستر رومانتك. يلا برب.